يقول مشاكل الوقت ما نعرف نهايتها، والله كريم ورحيم يزينت له، والدنيا هذه تورينا ابتسامتها وبعدين تكسى علينا ما هقيناها، وعلى رغم ما يجينا من قساوتها نساير الوقت والضيقة كتمناها، ذقنا المرارة ولا نشكي مرارتها، وعزومنا فوق والهقوة تعداها، وشفنا المتاعب وواجهنا شراستها وتكسيرة العزم، ما حنا ضحاياها، ياما بلعنا المصايب في ضراوتها، ويا كم زلة من العالم بلعناها، وياما تشيل القلوب فوق طاقتها، والصبر دايم يهون عذرة أخطاها، وياما وياما الفرص ضاعت برمتها، ونقول يا رب عوضنا بشرواها، كل التفاصيل مرتنا بحالتها، والناس ما هي بتعرف في خفاياها، الناس دايم تفالق في بدايتها، وهم ما يدرون بالدعوة وفحواها، لا تحسدونا على الضحكة بحزتها، نضحك بننسى المشاكل ونتخطاها، ولا تحسبون الأمور نعيش لذتها، حنا الأمور الخطيرة ما شكيناها، ونشفت والنفس معزولة وبوحدتها، خلوها تكفون لين يزين ممشاها، خلوها تكفون لين يزين ممشاها.